السلام عليكم ورحمة الله. هذه قصة أحد الأخوات، إزاي ربنا رزقها بالبيت وإزاي أعطاها ما كانت تحلم به وتتمناه طول عمرها، لأن البيت اللي هي عايشة فيه كان ضيق وكانت تتمنى إن هي تخرج من بيت العيلة لبيت يكون مستقل. فالله سبحانه وتعالى حقق لها حلمها وحل مشكلتها. في الأول قبل ما نحكي قصة هذه الأخت، محتاجة أرسخ جوه قلبك وعقلك قاعدة أساسية خدها في حياتك. القاعدة دي إن أنت أي حاجة تتمناها أو تسعى لتحقيقها، احذر إن نفسك تكون أصغر من هذا الهدف. يعني مثلا تيجي تقول هو أنا إزاي أكون مليونير، هو أنا معقول أنا أبقى عندي عربية ولا عندي فيلا، هو أنا معقول أنا أخد المنصب الفلاني. فاحذر إن أنت تكون أصغر من هذا الهدف. مستحيل مستحيل إن ربنا ما يحققلكش أي حاجة في الدنيا تتمناها. بكلمة واحدة يقدر يحققلك كل اللي تتمناه. لازم يكون هذا الإيمان راسخ جوه قلبك وما تستقلش وتقول طب بس يا رب عربية واحدة، طب بس يا رب عربية موديل مش عارفة يعني، المهم يكون عندي عربية وخلاص. فيعني ما تستقلش خالص بحجم الهدف أبدا. ولازم تعرف انه ضروري جدا جدا انك انت تكبر نفسك، لانه نفسك دي ربنا سبحانه وتعالى كبرها. فانت يا انسان تيجي وتصغرها. فانت مهم اوي تكبر نفسك عشان الشيء ده يجيلك، عشان انت تستحقه ويبقى عندك استحقاق كده لنفسك. فانت مش هتكبر نفسك ومش هتقدر تكبرها الا اذا انت اصلا كبرت الله سبحانه وتعالى في قلبك، لان الله سبحانه وتعالى هو اللي كبرك وهو اللي نفخ فيك من روحه. فانت مش هتقدر تكبر نفسك غير لما تكبر الله سبحانه وتعالى في قلبك. وما قدر الله حق قدره. فانت اعطي الله سبحانه وتعالى القدرة والقيمة في قلبك، وما تديش لكلام الناس هو الأهمية وهو القيمة، والله سبحانه وتعالى في قلبك يبقى صغير. لما تخلي الله سبحانه وتعالى وتعطي الله حق قدره في قلبك، هيكون كلام الناس بالنسبة لك شيء تافه، مشاكلك كلها في حياتك هتكون شيء تافه. فخلي كلمة الله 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 دايما هي في قلبك، هي أكبر شيء في قلبك، أكبر من المشكلة، أكبر من المرض، أكبر من كلام الناس، أكبر من أي حاجة في الدنيا كلها. طيب دي قصة أحد الأخوات، بتقول كنت في حالة تعلق شديد جدا لسنين طويلة بالبيت الجديد، وعمالة أتكلم وحتى حواراتي كلها بقت واخدة لازم أذكر البيت البيت البيت. فهي ممكن تكون كانت عايشة في بيت، يعني كانت على قد حالهم في وسط عيلة، فبالتالي قلبها ودماغها مشغول بفكرة البيت لأنه في نقص عندها. فهي حاسة إن هي مش هترتاح إلا إذا أتم الله هذا الشيء وأعطاها هذا البيت. فهنا بقى يجي التعلق الخبيث، إنه البيت هو الحاجة الكبيرة اللي في قلبي، والله سبحانه وتعالى الحاجة الصغيرة، الحب اللي اتعلقت بيه بإنه هو ده الحاجة الوحيدة اللي هتسعدني. فلما يحصل هنا تعلق هنلاقي ان البيت هيبعد عنها والشيء ده مش هيتحقق، لانه في قلبها كبير والله سبحانه وتعالى في قلبها صغير. لحد ما الأخت دي في يوم من الأيام كان رمضان، وبدأت إن هي تقرأ القرآن والله سبحانه وتعالى بعت لها هداية، وبدأت تسمع أسماء الله الحسنى وتفهم. بدأت تنغمس وقلبها ينغسل كل يوم، بتقرأ وتتدبر وقلبها ينغسل مع هذه آيات ربنا سبحانه وتعالى وتدبرها. هنا بقى بدأت تكبر الله سبحانه وتعالى في قلبها. ولما تكبر الله سبحانه وتعالى في قلبك هتلاقي ان الأهداف الدنيوية كلها مسخرة ليك. وهنا لما يتحقق الإيمان ويرسخ في قلبك وانت بتقول يا الله،
مش بس لسانك بيقول يا الله، ده قلبك كمان بيقول يا الله، مش متعلق بالأسباب الدنيوية ومتعلق بنتيجة معينة لازم تحصل علشان هكون تعيس أو سعيد. لا، انت متعلق شديد التعلق بالله سبحانه وتعالى، هو اللي يملك خزائن السماوات والأرض، هو اللي كل شيء على كل شيء قدير. إن كل البشر في الدنيا دي ما يفرقوش حاجة ولا يملكوا حاجة ولا يملكوا ضر ولا يملكوا نفع إلا الله سبحانه وتعالى، هو اللي يملك. انت مش محتاج واسطة، انت مش محتاج بني آدم، انت مش محتاج أي حاجة في الدنيا غير الله سبحانه وتعالى. فالأخت دي بتقول إن هي بدأت تقرأ القرآن وبدأت في ختمة، كل يوم كانت بتقرأ بتدبر وتدعي ربنا. فهي بتقول إن جت في اليوم الأخير بتقرأ سورة الناس وبتقرأ سورة الضحى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. فإذ بزوجها بينادي عليها: يا فلانة تعالي، أنا أعملك مفاجأة، أنا النهاردة أتممت آخر عملية دفع للبيت الجديد، وأنا حبيت إن أنا أفاجئك، والحمد لله الأمور اتيسرت وكل الأمور أصبحت سهلة من حيث لا أحتسب والحمد لله. فهنا الأخت كبرت وسجدت لله وبتقول: أنا حقيقة كنت بقرأ القرآن لله سبحانه وتعالى، وإن أنا فعلا كان كل هدفي إن أنا أكون من المقربين لله سبحانه وتعالى. فبتقول يعني إنه فعلا لما الإنسان يكبر الله سبحانه وتعالى في قلبه، كل الأشياء والأسباب في الدنيا ربنا هينور له الطريق أصلا إن هو يهتدي إليها. فالذنوب والمعاصي والبعد عن الله سبحانه وتعالى بيقفل الأبواب، لأنك انت ما بتبقاش شايف قدامك الطريق. قال: لأقعدن لهم صراطك المستقيم. فالصراط المستقيم اللي احنا نهتدي بيه احنا مش شايفينه أصلا. فأبواب الرزق مغلقة، فأبواب الاهتداء والنجاح مغلقة، انت مش شايفها انت دعيت ربنا سبحانه وتعالى وربنا استجاب ليك، لأنه ادعوني أستجب لكم. فالله سبحانه وتعالى بالفعل استجاب ليك الدعاء، لكن انت مش شايف الأسباب ومش شايف الطريق، لأن لسه قلبك متعلق بحاجات دنيوية ومكبر الحاجات الدنيوية دي. فانسى خالص، انسى ان انت بتدعي عشان حاجة معينة، عشان زواج، عشان رزق، عشان فلوس، عشان حاجة معينة. انسى، ادعي الله سبحانه وتعالى بالحاجة اللي انت عايزها، بس في نفس الوقت قلبك متعلق بالله سبحانه وتعالى، بهدف ان انت مهم انك توصل لدار الآخرة، انه دار الآخرة اكبر بكتير من الدنيا. ان الله سبحانه وتعالى: انا عايز اوصل لدرجة عالية بالقرب منه، عايز اكون قريب، عايز استمتع بالايمان، بالقرب من الله سبحانه وتعالى. كل ده هيبقى الدنيا هتجيلك مرغمة غصب عنها.